لازم. okay انا وميلا هاي تتذكروا جبناها من فترة، هي عبارة عن بيت للدمى بس من الكرتون يعني. اليوم حنركبها مع بعض، okay؟ انتوا حتساعدوني، قصدي انا رح ساعدكم. مشكلة انه حاسستها لعمر اكبر منه. يلا شوفي لنا هدول شو. هدول كثير هون. اوه بدنا نحط الشباك. بالنهاية هيك لازم يصير شكلها مثل هاي، شوفي. لا فيها كمان. شكلها مثل هذا البيت اللي بالرسمة، يعني شو بدنا نفهم عليه؟ ماما ماما شوفي هدول شكلهم مو هبال، ما نلبسهم. بدنا نلبسهم يمكن. عندهم لبس. طيب شوفي لنا هاي شو خزانة. ماما هذا لبسهم، شوفي. انا بدي احطه يعني بتسوي بتفاول علينا. اتوقع هاي عشان نخليها توقف عليهم اصلا. شكلها شكلها مو مين شيخ هيك نلزقها هاي. لا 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 لا، طب انا تكيب اهون. لانه هدول شوفوا.